حنا قدمنا الشكوى على هذا الزيجو، عنده 21 يوم، 21 يوم وهو يخرج لنا هنا، ما كانش. ريكلامينا، شكينا البلديه، شكينا l'ONA، جا مسؤولين شافوا وراحوا، ما زادوش رجعوا لنا. بعثوا لنا كاميو ما يقدر يدير والو، لهم لا هما لا خدامه اللي معاه. خدامه اللي معاه جاو هنا ولاو يدقوا، كاين الشيفور تاعهم ولا يخدم هو. هذوك الخدامة هربوا منا، واحد راح لهيه واحد راح لهيه، هاربين المسؤولية، ما قادرينش، المسؤول ما كانش. جيت تهضر معاهم يقول لهم شكون المسؤول فيكم، ما عندهمش مسؤول. الزيديو راه عنده 21 يوم وهكذا، عنده 21 يوم راك تشوف فيه الزيكو وخرج خلاص على الاخر. ما حنا السلطات هذه حنا شكينا، ال maire هذا ما كانش، ما جايش exprès، ما جايش. الوالي على بالو كاين، بعثنا الوالي والدنيا والاخر. حنا اخويا ما على بالناش على المشكل هذا.